ميقاتا يوم ميقاتا يوم وقفا ميقاتا يوم وقفا ميقاتا يوم فمن يعمل ومن يعمل وقفا فمن يعمل وقفا فمن يعمل يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر ناس يصدر الناس يصدر الناس وقفا يومئذ يصدر الناس وقفا يومئذ يصدر الناس يومئذ यहाँ पर इख्फा गुन्ना करेंगे सही है इदगाम मअल गुन्ना يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس من ربك من ربك रा पर फतहा है चूंकि तो यहाँ पर मोटा करके पढ़ेंगे من ربك من ربك وقفا من ربك وقفا من ربك رسول من الله رسول من الله را را को मोटा करें रसूल من الله رسول من الله صحفا مطهرة صحفا مطهرة وقفا صحفا مطهرة وقفا صحفا مطهرة صفا لا يتكلمون صفا لا يتكلمون وقفا صفا لا يتكلمون وقفا صفا لا يتكلمون قلوب يومئذ واجفة قلوب يومئذ واجفة يومئذ واجفة يومئذ واجفة قلوب يومئذ واجفة قلوب يومئذ واجفة ذن नहीं ذ्यू ذال वाव डबल कसरा ذ्यू पढ़ लीजिए ذ्यू ذ्यू वाजिफة واجفة أبصارها أبصارها سراجا وهاجا وأنزلنا سراجا وحاجا وأنزلنا سراجا وهاجا وأنزلنا سراجا وحاجا وأنزلنا आज के लिए इतना ही बाकी इंशाल्लाह कल कंटिन्यू करेंगे